كنحس براسي فاشل، ما داير والو في حياتي. علاش كتقول بحال هكا؟ تنشوف كلشي ناجح، كلشي كيتقدم في حياته، كيديروا des projets، كيسافروا، وانا من ديما غير في بلاصتي، ما درت والو. ما تكونش قاصح مع راسك بزاف، هذه هي الصراحه. مزيان تكون باغي دير بزاف د الحوايج في حياتك، ولكن ما تقارنش راسك مع الناس. انت كتعرفني من شحال هادي، شنو بان ليك فيا دابا؟ كل واحد وطريقه، وكل واحد وشحال تياخذ الوقت باش يوصل. البلاصة اللي وصلتي لها دابا حلمتي بها بزاف قبل ما توصل ليها. عقلتي واحد 10 سنين دابا كنتي كتقول لي بغيتي تكون عندك دارك وطوموبيلتك و salaire stable اللي تعيش به مزيان. بصح، ولكن هادشي راه مازال والو. مزيان تكون طموح، ولكن ما تنساش البلاصة اللي كنتي باغي تكون فيها شحال هادي، وفرح بهادشي اللي عندك دابا. وبطبيعة الحال حلم بشي حاجة اللي اكثر من هادي، وانا راه نعرفك مزيان، غادي توصل مزيان داكشي اللي بغيتي دير في حياتك ان شاء الله. غير هي كمل في الخدمة مزيان، وما تحقرش راسك وما تقارنش راسك مع الناس. واحد النهار غادي تلقى راسك في واحد ال niveau هارب، وغتقول الحمد لله ثقت في راسي وكملت. عندك الصح، بعض المرات تنبقاو باغيين نوصلوا لشي حاجات وتنساو فين حنا، تنساو نستمتعوا باللحظه. ما تنساش راه كلشي قريب عند الله. تشاو.